اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. عرفتي ما كانتش راشقه ليا ندير هذا الفيديو لاني كنت يلاه بادي الخدمة وكنت مستريسي صراحه، كنت شي لعيبات ما فاهمش ليهم، يعني كانت عندي القضية شوية مرونة بزاف. المهم جاب الله اليوم ساليت مع 5 الخدمه، بديت مع 10 الصباح وساليت مع 5. ماشي ديما كيكون عندي هاد schedule، ديما كيكون عندي النهار عامر. غير اليوم ال load باش نمشي نهزو كان بعيد عليا بساعه، وباش نحطو بعيد عليا بساعه، ولكن داروا حتى الغدا حتى نهار 6. اليوم حنا يلاه في 5. قلت اذا ما عنديش فين وضروري خصك تحطو ب appointment. مشيت عندهم كنت زعما الله يرحم والدين ديروا داكشي ديال المغرب، قالوا لي لا سيدي خصك appointment، خصك تحترم ال appointment ديالك. قلت له ماشي مشكل، الخدمة عاطيني واحد stop Love's اللي هي معروفه، واحد ال gas station المعروفة خاصة بالتراكات، فيها الطوموبيلات ولكن خاصة بالتراكات. مشيت ليها لقيت البلاصة عامرة بزاف، لدرجة انها كانت عامرة و stress ما قدرت نصور داكشي لان كان فيه stress ديال بصح. جابتها الوقت، دابا ساليت مع 5، جيت واحد rest area اللي لقيت فيها بلاصه. سبحان الله Love's عامر بزاف و rest area خاويه، كيفاش هاد ال balance هذا ما فهمتي. فاش جيت هنا ولقيت بلاصة في rest area فرحت، قلت الله، وتعجبت في نفس الوقت، قلت ما يمكنش، ولكن كاينه بلاصة الحمد لله، كاين بلاصه. وكان حتى واحد ال driver حتى هو معايا، حتى هو انا نوريكم شي راه كانوا بلايص خاويين تما. هادشي انا هو هذاك ال truck اللي على اليسار وهذاك كاينين بلايص موجودين. قلت هذا من فضل ربي. جيت عفت على الرملة صحاب لي، عفت على شي حاجة اخرى. جيت السيدي صافي بلاصتي، يعني هنا في غنبقى من 5. درت ال log in في sleeper، زعما راه غادي نعس. وما واخا كديروا في sleeper مع 5 عارفين ما غتنعش مع 5، فهمتيني. غير اهم حاجة هو ان هذاك ال sleeper تبقى فيه اكثر من 10 السوايع، باش غدا باش كل 10 السوايع كيعاودوا يعطوك 11 ساعة ديالك في الصوقان. يعني منها plan مزيان. المهم كديروا sleeper وكتمشي انت تقضي شي لعيبة بغيتي تقضيها، دير شي حاجة لا بغيتي ديرها ديك الساعة ماشي مشكل. انا درت شنو غندير، انا ما عندي ما يدار اصلا، ما عندي ما يدار. عندي لعيبات فين تريني، ما راشقاش لي على نتريني، ما كاين ما يدار. يعني عندي غير الكاميرا وعندي تابليت وعندي PC راه كنديرو غير المونتاج، يعني ما عنديش حتى اليوتيوب داكشي راه التليفون. دابا راه التليفون كتبقى انستغرام تدور فيه النهار كامل، كتبقى تدور في انستغرام. هاد الخدمة بعدا كتخليني نبعد على الانستغرام بزاف، يعني حاجة هادي حاجة مزيانه. يعني ال PC تبقى غير نمونطي به، والطابليت كنتفرج شي فيلم. صراحة وهاد الايام هادي الافلام حماضو، جوج حوايج قولوهم لي في commentaire: يا الافلام حماضو يا حنايا ولفنا دوك الريلات، ولفنا دوك short videos، يعني فيديو صغير تبقى تشوف فيديو صغير reel فيه 3 ثواني 4 ثواني. داكشي ولا كيحمسنا اكثر حنا على من انك تفرج في شي فيلم وتبقى شاد مع السول. انا علاش انا شحال هادي كنت كنتفرج في الافلام، كنبقى نتفرج في افلام ساعة ساعتين، يعني نتفرج في Prison Break في Netflix، كنتفرج في The Vampire، يعني بزاف الافلام، يعني نبقى صعيب عليا طيح لي السمية دابا، يعني بزاف الافلام. كان العقل كيبغي يتفرج في داكشي، كان العقل كيبغي يريح ويشد السون. دابا لا، دابا العقل ما بقاش ديال انك تريح وتشد شي فيلم وتعرف هذا كيفاش علاش هذا دار هكا وهذا علاش دار هكا، يعني داكشي ما بقاش. المهم هادو مشاكلي، ماشي موضوعنا، ماشي موضوع ديال الفيديو، ولكن الموضوع ديال الفيديو هو trucking والخدمة وداكشي. وانا عارف شحال من واحد سول على الفلوس الى اخره. مزيان مزيان بنادم يسول، مزيان بنادم يعرف، تبغي يعرف الاثمنه، تبغي يعرف داكشي كيداير، يعني هادشي مزيان. اول حاجة as a new truck driver انا ما كنسولش على الفلوس. انا علاش اصلا ما غيخلصونيش بزاف، فهمتيني؟ هذه الاولى، ما غاديش تخلص بزاف، ما غاديش تخلص مزيان. علاش؟ لانك new driver، ساهله new driver، ما تيقينش فيك مزيان، ما عارفينش الطريقة ديال الصوقان ديالك، يعني ما عارفين عندك شحال من حاجة ما عارفينهاش. ما غاديش يجيو ويعطوك رموك ويعطوك لوداج ويريستيو معاك الى اخره. درتي عشان دخلت واحد الشركة كبيره. هاد الشركة واخا كبيرة ما تعنيش انها كبيرة تخلص مزيان، لا، لان كاينين شركات صغار كيخلصوا اكثر من الشركات الكبار، هذه معروفه. شركة كبيرة بحال هادشي تيكون عندهم programme، تيقدروا هما واخا كنتي new يخدموك. علاش؟ لان بحال قلتي الدولة باش يربحوا السمعة زوينة وداك الشيء، يقولوا comme quoi حنا راه we hire new drivers وكنديروا لهم training الى اخره. داكشي اللي درت انا تماما. انا فاش ابليت لسويفت، واخا سويفت غتسمع عليها ماشي شركة مزيانه، ولكن انا غنقول الحقيقه، انا ديما كنقول الصراحة في الفيديوهات ديالي، ما عنديش علاش غنكذب، ما عنديش علاش غنزيد، ما عنديش علاش غنقص. سويفت شركة مزيانه. علاش؟ اللي كيهمني انايا، اللي شوف مصلحتي، اللي كيهمني انايا هو ان الشركة تعطيني truck جديد. هذه معروفه. خاصني انا يلاه كنعرف، يلاه كنتعلم نسوق، خاصني truck جديد، نورك على bouton يخرج السخون، نورك على bouton يخرج البارد، نطيح en panne يعيطوا لي هما يجيو يصاوبوا لي مسائل. يعني انا في غنى على دوك المشاكل كاملة وهذيك الروينه وطاحت تفرقعت الرويضه، والرويضه ما فيهاش الدات ديت وداك يعني الرويضه قديم. يعني هاد المشاكل انا لا غنى عنها. انا باغي نتعلم نصوق، باغي نخدم على safety، شي حاجة بحال هكا، نعرف كيفاش ندير ال load، نمشي، المهم شي حاجه سهلة وزوينه. داكشي علاش انا قد ابليت لسويفت، وكانوا معايا صراحة مزيان. Driver leader ديالي صراحة الله يعمر لها الدار، وواحد المرات تقول لي: بدر، شوف انت راه بحال ولدي، طرا لك شي حاجة صيفط لي message. يعني حتى انا كنتعاملها مزيان. اول حاجة في سويفت تيعطيوك واحد ال mentor. ال mentor هو ال trainer، خصو هو اللي غادي يتريني بك. خصني نقلب على شي بلاصة نريح فيها، لان اليد ديالي دابا ولات ديال السوداء. خصني نقلب على، هما قلبوا لي على trainer، قالوا لي: بدر، واش تبغيه smoker ولا non smoker؟ قلت لهم بطبيعة الحال انا ما كنكميش وعندي مشكل مع الدخان. قالوا لي صافي، غيشوفوا لي واحد ال mentor. Mentor هو داك ال trainer، كيتسمى mentor. جابوا لي سيدي واحد ال mentor. هذا ال mentor هذا ديما كيطرا معاه مشاكل، ديما ال new driver كيلقى مشاكل مع ال mentor، هذه معروفة بزاف. انا ميسر لدرجة كبيرة بزاف، وتا السيد اللي كان معايا حتى هو ظريف، العمر لي الدار. غير هذاك ال environment اللي كتدخل انت as a new driver هو mentor، ما كيوافقكمش بجوج وكيقدروا يطراو مشاكل. نتمنى هذه تكون فهمات. لا، انا غادي نريح بعدا، نريح شو تبارك الله واحد البديرات لهيه، شو تبارك الله بديرات زوينين. المهم غير ال environment انه mentor وانت يلاه new driver كيخلق بزاف المشاكل. علاش؟ خاصك هذا ال mentor هذا تبقى معاه المدة ديال شهر، يعني شهر وانت خارج من الفندق. وداك الشيء درتو انا. السيد اللي كان معايا mentor كان من دولة اريتريا، صراحة الله يعمر ليه الدار، ما لقيتش معاه مشكل في حتى شي حاجه، ديما مسلك معاه. حتى انا لقاني positif، لقاني انا جبت معايا ال iPad ديالي، جبت معايا الكاميرا ديالي، قلت راه كندير فلوغات، كنتفرج في افلام. حتى هو خلاني في الطريق كنتفرج في افلام. قال لي فاش نزلوا عاد ديك الساعة غتنزل معايا وتعرف الوراق كيفاش تيخدموا. قال لي انت انا عرفت ال lifestyle، يعني تفرج ليا مع راساتك. وغادي هو صايد وانا كنتفرج في الافلام وداك الشيء وعاجبو الحال. فيما تيبغي يعطيني شي نوطه كيقول لي راه هادي راه خسرت، ها كيفاش تدار، ها كيفاش تدار، الى اخره. يعني الامور داز زوينة بزاف. يعني ربي يسر في هذه المساله، والحمد لله ربي ديما ميسر وغيبقى ميسر الى يوم الدين. طراو شي مشاكل بساط مع ال mentor، في الاخر قال لي راه هادشي تيقدر يطرا غير سوء تفاهم. يعني هو كاين شي حوايج، انا كيعجبني الانسان اللي كيطرا بينك وبينه شي مشكل، وهذا المشكل طرا راه غير حقاش انا وياك ما هضرناش في هذه المساله، المهم شي حاجة بحال هكا. هو حتى هو كان تبارك الله متفاهم. وهو كان استاذ ديال college، بغيت نقول ديال ال middle school، يعني كان college، كان استاذ ديال ال middle school وما كانش يتخلص مزيان. وقال لي انا راه كنت استاذ وعندي academic background وداك الشيء. هو تبارك الله عنده حتى ال English vocabulary اللي كيستعمل advanced. انا عاقل فاش كنت نقرا l'anglais كانوا شي word advanced هو كان تيستعملهم تبارك الله. قال لي راه ما كانوش تيخلصوني مزيان وهادي وهادي. حتى هو عاني مسكين، حتى هو تكرفص مسكين. ودابا حاليا هو تيسوق 5 سنين هو تيسوق وباقي على اتصال به، الحمد لله. اي واحد كنتلاقى به باقي على اتصال به، يعني امور عندنا انا وياه بخير. ما علينا. امور صراحة دازت زوينة بزاف، يعني ما كان حتى شي مشكل. دوزت معاه شهر وانا في ال truck، ما هو تيمشي للدار ما انا تمشي للدار. مرة وحده اللي كان عندنا واحد ال load غنحطوه في ساوث كارولاينا وانا ساكن في نورث كارولاينا، قلت ليه واش ممكن نمشي هادي باش، قال لي شوف ماشي مشكل، قال لي غير حاول تجي قبل 12 ديال الليل. داكشي اللي طرا تماما، مشيت وجيت قبل 12 ديال الليل. مشيت صبنت حوايجي، كليت مع تشهيت الماكله، لان انا ما تلقاش تشيبوطلي، ما تلقاش ديك الماكلة الزوينة ديال الروز، ما تلقاش في ال truck. صافي، هذه مرة واحدة اللي مشيت فيها للدار. دازت كلشي بخير صراحه، وراني تعلمت منه بزاف الحوايج. صافي، فاش تتسالي ال training program ديالك، ديك الساعة الشركة انت كتكون pre-hire، يعني باقي ما hire وكش 100%، كتكون pre-hire، وغالبا غالبا غي hire وك لان دوزتي واحد training، تعلمتي تصاوب الى اخره. وتا في ال training راه كتصاوب، ماشي ما بالعكس، كتصاوب، تقدر تصاوب اكثر من السيد على حساب الا كنتي comfortable انك تصاوب. صافي، ساليت اسيدي ال training ديالي، رجعت لل terminal اللي هي الشركه. رجعت اسيدي لل terminal، كيديروك upgrade، تدوز واحد الامتحان وتدوز واحد road test، امتحان كتابي و road test. road test هو امتحان في الطريق. كان واحد السيد تا هو الله يعمر ليه الدار، عينين زرقين تبارك الله، في عمرو شي 73 عام، راجل شارف. قلت هذا واقع راه غيموت ليا في الطريق، راجل كبير بزاف تبارك الله، كيمشي غير بزز وداكشي. قال لي شوف، راه ما غنمشيوش بال trailer، راه غنمشيو غير بالتراكتور. وانا تعجبت، انا صحاب لي road test غادي يكون بال trailer، يعني لانه انت كتسوق الرموك. قال لي لا، غنديرو غير التراكتور. قلت لي صافي ماشي مشكل، يعني خدامه لي انا مزيان، ما نصوتش بال trailer. المهم غلطت شي اغلاط فاش كنت في اليارد، ما درت four way flashes، ما درت لهم. قال لي ماشي مشكل، قال لي شوف غير promise me. هما هنا كيسروا، هما هنا غير ابتسم لي في وجهه غادي يسر لك، ما غاديش يتعقد معاك. وقالها لي، لي شوف، قال لي انا ماشي هنا باش نرجعك دير ال training ديالك، قال لي انا يعني باش نعاونك وتخدم so you can make money etc. صافي، خدمت معاهم. قالوا لي ودي بادر، اش من truck بغيتي؟ قلت لهم سيدي انا بغيت الفولفو، الفولفو more comfortable بزاف. عطاوني موديل 2025. شوف، عطاوني فولفو موديل 2025 اللي يساوي minimum يساوي واحد 120 الف دولار، عطاوه لك انت as new driver. هادشي علاش قلت لكم في الاول خصك تخدم مع الشركة اللي غتعطيك truck جديد وغادي تثيق فيك. هاد اللعيبة ديال الطريق كنبغيها تكون en face. صافي، الحمد لله، كيعطوني load ات، كنخدم، يعني امور مزيان as new driver، الامور زوينة بزاف، الامور غادا مزيان. واحد الساعة دابا راه فلوريدا يمكن تعرفوها غير الناس اللي عايشين في ميريكان تيعرفوا فلوريدا غير بالشجر. مثلا غنوريك هاد الشجرة هادي غتعرفها، ماشي هاد الشجرة هادي يا رب، واحد النوع ديال الشجر كينوض غير في فلوريدا، غير كتشوفو كتعرفها في فلوريدا. والجو ديالها سخون، الجو ديالها صيفي، يعني واخا تمشي لها في البرد فلوريدا كتكون سخونه. الحمد لله، امور دازت بخير، كلشي هو هذاك. ما بغيتش نطول بزاف وغادي غنقول لكم علاش اختاريت انا هاد الخدمة هادي. صافي، وغادي وغنمشي بحالي، I promise غنمشي بحالي. علاش اختاريت هاد الخدمة هادي؟ اول حاجه، قبل ما تعرفوا، انا قبل ما ندير trucking انا كنت déjà قريت l'économie في المغرب، يعني انا عندي back تسمى academic point، قريت في la fac الى اخره. فاش جيت هنا قريت ال IT، وانا كنت ديما باغي نقرا ال IT. الحمد لله قريت ال IT، خديت غير certificat، ماشي diplôme university، غير واحد certificat ديال ال fundamental ديال ال IT اللي تتخول لك انك تقرا في شي university، خصوصا في شي university. انا خديت غير ديك step الاولى تاع ال university لاني في المستقبل باغي ندخل ال university، ولكن ماشي دابا. هذا واحد الجول نديرو من هنا تنوفر شي حوايج ون afford ي شي حوايج عاد باش ندخل ال university. علاش درت هاد ال trucking هادي؟ لانها فيها kind of freedom. بحال دابا مثلا ساليت الخدمة مع 5، انا كنصور لكم فيديو، امور مزيان، كندور كنتمشى، الى فيها شوية freedom، خصوصا مع التليفون. انا كنبغي نخدم التليفون مع بعض، انا تبغي يعيطوا لي الدار خصني نجاوب، تبغي نعيط الدار خصني نعيط لهم الدار، تبغي نعيط صحابي خصني نهضر معاهم في التليفون. هاد الخدمة هادي تتوفر لك هاد ال freedom انك تستعمل تليفونك، ماشي بطبيعة الحال صايد، ولكن تستعملو في les calls الى اخره. هاد الخدمة هادي ما كاينش boss حاضيك وخدام مع ال colleagues ديالك وهذا حاضيك من هنا. وهذا حاضيك من الهي، ما كاينش داكشي. ال job is hard، صراحة الخدمة صعيبة بزاف. قبيلة راه عرفتي شنو هو، راه بقوة الحرارة وهبوط ونزول، تنسلايدي tandems. هذا المهم تم بعد نشرح sliding tandems، الهبوط وطلع، يعني راه عييت ديال بصح. يعني كيما كنقول، هاد الخدمة هادي فيها the good، the bad، the ugly، يعني فيها الزوين، فيها الخايب، وفيها الخايب بزاف، يعني شي حاجة اللي خايبة بزاف. ولكن الحمد لله انا يعني ربي موفقني في هذه الخدمة هذه وقادر عليها نفسيا، معنويا، جسديا، صحيا. علاش صحيا؟ لان مسكين اللي ما يقدرش يدير الخدمة هذه، كاين اللي عنده مشكل ديال الظهر، كاين عنده مشكل ديال الركبه. راك عارفين السودان راه هو الركبة والظهر، يعني كاين اللي ما كيقدرش يدير الخدمة هذه، والله يحسن العوان. المهم هاد الخدمة هذه تتوفر لي بزاف واحد شوية ديال ال freedom. ما غنطولش بزاف، 15 minutes 46 seconds، ما غنطولش بزاف. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش لكم like و comment، اللي عنده شي سؤال يجي يسولني في انستغرام، ما كاين حتى شي مشكل. تهلاو ليا في ريوسكم والله يعاونكم، الى فيديو جاي ان شاء الله.